أملاك بزح ساعن بزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزارو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبم نبابات قال أملاخ قداماي نباب قداماي ملك يوحنس معراف كلتة فقدي 29 معراف 3 فقدي 6 نصوص عادق مخانو تفلطو انت خوينكم سي صدق تقبر زبلا كله كاب እግዚአብሔር ከም ዝተወልደውን ፍለጡ እቲ ኣብ ክርስቶስ ዝነብር ዘበለ ኩሉ ኃጢአት ኣይገብርን እዩ ኃጢአት ዝገብር ዘበለ ግና ንክርስቶስ ኣይረአዮን ኣይፈልጦን እዩ ከላይ ንባብ ካብ መዝሙር ዳዊት መዝሙር 98 ካብ ፍቅዲ 1 ክሳብ ፍቅዲ 9 እግዚአብሔር ተአምራት ገይሩ እዩ بحيلون بقدس كل صومن كا عوت رقيبو يمو حدش مزمور زمرلو እግዚአብሔር ዘድሕን ሓይሉ ኣፍለጠ ጽድቁ ኣብ ቅድሚ ኣሕዛብ ገለጸ እሙን ስለ ዝኾነ እተን ደቂ እስራኤል ዘተስፈዎ ምሕረቱ ፈጸመ ኣብ ምድሪ ዘለዉ ኩሎም ህዝቢ ከዓ እቲ ዘድሕን ሓይሊ ኣምላኽና ረኣዩ ኣብቲ ምድሪ ኩልኺ ንእግዚአብሔር እልል በሉሉ ብሓጎስ እልል በሉሉን ኣመስግንዎን ንእግዚአብሔር ብመሰንቆ ኣመስግንዎ وبمسنقون بدهاي بجنان أمسكنوه أمبلتان ملكة النفحو أبقدمي إغزابيهر أبقدمي نقوس الالبالو بحرنا بأزلو كلون دمسيحاب على من أبعز نبرو كلو منك يزمرو وحيزا داكم أتاقعو أخرانك حبيركم أبقدمي إغزابيهر بحقوس زمرو كما ينمدرك فرد كمزيو نصونا عالم بصدقي نحزابون بقنعنا كفردوميو سالساي نباب كونجل يوحنس معراف 1 فقدي 29 كسع فقدي 34 نصبحتو يوحنس نيسوس نابو كمص كله مسرعيو انه حطيات عالم زرح غنشل املاخ بله اتبزعبو حدا سبعي بدحري كمصيو نسو بقدمي سلازنبره يعبيني ايو زبلكم ازيو أنا أيفرت كون نسون إسرائيل ما أنت خجلت جنا أنا بماي النطمقو مساقو يوحنس دما كم زي صعب النابلة مسكرة منفس قدوس كاب سماي كم رقبي كورت كله راقو أبوون عنبه تبماي كتمق زل آخر ندعا أتي منفس قدوس وريدو أبوك قمت كله اتريو نسو إيوب منفس قدوس تتمق إيلوني امبر أنس أيفرت كون أنا خاء رأخو نسو ودى أملاخ مخان دما مسكركو إزيك آل إغزابيهر أملاخيو آل إغزابيهر أملاخ سلسكنو